Yeah, I'm C Damar in the microphone. Qalqilya City, w-394.com. اهلا وسهلا فيك بعالم MC دمار، بدي اخليك تحتار وراح اولعك في النار يا فار. بعد ما طلعك من الدار وارميك على السرار، مع شعور بالانتقام راح اوريك عجايب ودمار. دير بالك مني انا ممكن اهينك، اشيلك ابيدك ازيحك ازيلك، انا بجنوني اعجب فيك لحد ما تحس انه ما راح تصدني. اذا بتقدر لي يلا شوف اتحرك وانزل لي، عملت انك بطل من الابطال وجايب نفسك، روح من قدامي يا مفلسف قبل ما اجي العن شكلك. كلماتك مليانه عفن وانواع من الفشل، راح تندم لو تفكر انك تتخوث وتتهبل. وانكفنك عشان نلحق على دفنك، نخلص الشغله بسرعه ونخلي اللي بعدك ما يجرب الكره. بدك تحدي انزل وخلصني، اما بلاش تحكي مع حدا قدي لانك ما بتهمني. ابعد ولا انت ويا يلا من هنا، لما تقرب مني ما راح تشوف مني اي هنا. بدك تتكلم في شي ما بخصك لازم تعرف اني راح اجي لعندك واسوي لك delete حذف بسرعة. يلا جهز حالك ما بدي اشوفك، اذا شفتك اتوقع اني هدخلك في همومك. خليك ذكي واطلع بالمختصر من كراسي، لاجل حياتك عليك وتصير كلها مآسي. شو صار فيك من بعد هالداء المال ودواء؟ لما تتحداني راح اسمع منك كثير عواء. دير بالك على نفسك طور من حالك، لا توصلني هالطريق هتختاره معروف النهاية هتولي. شايف انك مفكر حالك سببت لي ازمة، بحب اذكرك اني راح اهينك ادعسك باي جزمة. لما تحكي اي كلمة اعرف حالك شو بتقول، كل كلامك معي راح يكون عليك يا مسطول. فكرت حالك هتكون من بعيد، لا يا حبيبي انا قريب هخليك من العبيد. لما تفكر انك تتحدى بدك لا تتصدى، بس هالشي ما هيفيد لاني لما اوصلك هبيد. بتقول انك رفعت حالك فوق، بتستنى من قلوب الناس لحظة فيها خفوق. احلم بهالحلم لانك ابد ما هتشوفه، اللي بدك اياه ما راح تعرف ابد طوله. ابعد ولا انت ويا يلا من هنا، لما تقرب مني ما راح تشوف مني اي هنا. بدك تتكلم في شي ما بخصك لازم تعرف اني راح اجي لعندك واسوي لك delete حذف بسرعة. يلا جهز حالك ما بدي اشوفك، اذا شفتك اتوقع اني هدخلك في همومك. خليك ذكي واطلع بالمختصر من كراسي، لاجل حياتك عليك وتصير كلها مآسي. Yeah, I'm C Damar in the microphone. Qalqilya City, Palestine Connection, w-394.com.